يابا الله يساعدهم، شلونهم group داينورا وغير الجروبات الباقية، ما نعرف هذا الفيديو وين حينشر بعد. اخوان، هاي الفكرة مال طوافة، سويت طوافة جوكر ترهم على اي سيارة، مو بس سيارة، ترهم على خزان عندك مال مي، خزان مال نفط، خزان مال بنزين، خزان خارجي، خزان مال مولدة، وين ما تريد تقدر تشدها. اللي يقول لي شلون الطريقة؟ طريقة ترى طويلة، زين، ومو اي كان يعرفها. ليش؟ لان شغله بيها برمجة، بيها كتابة كودات، يعني الناس اللي مختصة بالالكترونيات وهذه عندها معلومات، زين، وشغلة اردوينو وغيرها والى اخره. هسه هنا ايش قد يقرا؟ زين، طبعا انا بعدني ما مجمع ولا مكمل، بس هيك احب اعطيكم فد معلومة، زين، ومن اشد بالسيارة واكمل انطيكم النهائي، زين، انه شلونها وطريقتها والى اخره. هسه هذا عندنا 53، اذا تيجي تباوع هنا 53، اني حاط نص البطل، اني ما لي دخل بهذا، هذا منا ما لي دخل. اني خزان مالي ارتفاعه ايش قد؟ 15 سنتيم ارتفاع الخزان. هاي الانبوب هذا النازل 13 سنتيم، زين. طبعا هذا اللي يقول لي شنو هو، زين، هذا ما ب sensor، ما ب sensor. المهم انا عندي هاي 13 سنتيم، 12 سنتيم تقريبا، هيجي 12 ونص. المهم انا عندي هسه هذا نص المسافة، زين، 53، 53 طالع لي 54، 53، زين. هاي الصعدة هيجي مال التصوير ترى مو بالشاشة، زين. هسه اذا نخض البطل كانما طسات عندنا، زين، تباوع انا اذا اخض بالبطل، زين، تباوع ثابتة القراءة، ما عندنا اشكال. هسه احنا راح ناخذ بنزين، راح ناخذ من شو اسمه بنزين. شوف اني هذا بطل دا افرغ بيه، هسه هنا راح نفتح، راح يفرغ. شوف هسه دا يفرغ، هنا دا ينزل، اذا تباوع عليه زين تلاحظ العداد دا ينزل عندي، العداد دا ينزل. خلينا نوصل مرحلة انه نصفر، ولو الفيديو حيصير طويل بس حتى واحد ياخذ فكرة. شوف هسه نزل نزل نزل، زين. هسه انا عندي 33، دا ينزل دا ينزل. هسه باقي بي تقريبا، بقيت بي نص سنتيم، اقل شوية من نص سنتيم. العداد دا ينزل بعد ما مستقر، انت ما عندك هيجي نزلة سريعة، انت بالدرجة درجة ما تحس بيها هيجي، لا ينزل مو هيجي يبقى ينزل، هاي الا من تسحب سحبة 5 لترات 10 لترات يقوم ينزل على كيفه. بس انت ويا شغلة السيارة من الشغل وتطلع ما تحس بيها، زين. هنا عندي هسه 8، 7%، okay، 6%، 5%، 4%، 3%، زين عيني، 2%، 1%، 0. 0. هسه هذا 0، الأتباع 0، الأشعة طالع الهاي من الهواء. هسه راح نرجع نترس نفول السيارة. هسه إذا نسوي هيج، زين، وهسه يصعد البنزين، دي يصعد، okay. العداد هنا راح يبدي يصعد هسه. شوف هسه بدا يصعد. هنا بدا يصعد البنزين. البنزين دي يصعد. هنا عندي العداد دي يصعد. هنوصله للفول ونشوف. تعزم ال bottle power اللي فوق ايدك. هسه راح نوصل لل full. هسه باعتبار full. سدينا. هنا شو ثواني من يصعد راح اكمل لكم الفيديو. شوف عيني، هسه 96 عندنا، ال bottle full، يعني سيارة مفولة باعتبار. اخوان، هذا ان شاء الله من راح اشده بسيارتي واشوف عمله واشوف طريقته. اني اريد اوصل لمرحلة انه بالحرارة شي يصير عندي زين، بعد عندي تجارب اكثر عليه، لان انا ما اريد انطي الواحد ويسبني، لا، اريد يترحم لي حتى الشغلة مرتبه. MAP sensor بالسيارة يطول خير من الله. عاد شحال لا اكو يمه وصاخه ولا اكو يمه هوا وسخ ولا هاي. زين، هذا عندك راح اقل شيء 5 سنوات، اقل شيء 5 سنوات، وتصليحه من برا، اذا ردت تبدله من برا، بس تفتحه هيك برا، برا الخزان يصير. يبقى طريقة تثبيت، انت شلون تثبته بالخزان، هاي مشكلتك. انا مال اقعد ازرف واثبت، انا ما اثبت. انا حثبت هذا مستقبلا واشوف الطريقة شلون وهم اصورها وانزلها. اما هو شلون راح يجي؟ راح يجي هذا ال box كامل بالشاشة هنا بعد تقعد وهذه، okay، ويجي بيه wire 4 امتار، okay عيني، ويجي الحساس. انت لا تلعب بظفيره ولا تسوي شيء، فقط تقعد الحساس، وايرين حار بارد تربط وينتهي الموضوع. زين عيني، فقط غير هذه ما تسوي، ما تلعب لا بظفيره ولا بشيء. حار بارد تاخذ من اي مكان، okay، وتمد ال wire من جوا، وتريد هذا ال box وين تحطه تقدر تحطه. مستقبلا انا ناوي ازغر هذا ال box. زين، مستقبلا ناوي ازغر هذا الفوق ال box. هسه هنا راح نفرغ، احنا حاليا راح نفرغ. اوف، ال bottle نازل هسه، باع شوف قام ينزل. اذا نريد نسده هسه حتى نتاكد شويه، هسه شوي وتنزل 100%. خلينا نوقف الفيديو ونرجع لكم. شوف عيني هسه ايش قد ثبت؟ ثبت 69. هذا هو. زين، بالنسبة للملعب يقول لك هذا البنزين راح يلعب غلط، حتى الحساس ده يلعب. انا ما مثبت الحساس للعلم. عندك هنا ثابت، قراءة ثابتة عندك، ما تعزل الصين بعد شكو عندها. قراءة ثابتة عندك، قراءة ثابتة، واذا اراد يلعب رقم رقمين، يعني مو فد شيء. هسه فتحنا، ولو طولنا عليكم الفيديو شبابنا، 8 دقائق هو شاي حمله ما ادري. المهم هذا الحساس مالنا ونهايته، وتحياتي لكم. كل اللي اريده منكم تنطونا مجال لحد ما نشده ونرتب. انا اطول بالشغل. زين، وراها تريد نسوي لك واحد، لازم اول شيء فقط تعطيني الخزان ايش قد عمقه، على هذا الضوء اسوي لك واحد تجي تاخذه كامل.